ارواح تشوف، نعطي لك حاله من الحالات اليوم اللي يقول لك ال Accent 1 CC RDI تريفيزيها ما تصدقش. نقول لكم علاش. شوف الحالة هذه اللي راح نوريها لكم خوتنا العزاز، راهي تتكرر بزاف، نقدر نقول لك 90% المشكل هذا راهو دائما يتعاود، ورانا هضرنا عليه déjà من قبل، وانما نفس المشكل خويا العزيز. علاش؟ دوكا حنا الحاجة الاولى اللي هضرنا عليها ما نحكيوش على ال joint culasse، نحكيو على ال défaut اللي لقيناه داخل الموتور. الحاجة الاولى اللي شفتها انا، طوموبيل جات فيها vibration كبيرة، جات تاكل في الزيت direct. هذه سيارة 2019 ولا 2018، normalement تخدم تخرج خير من la maison كاع، ايوا la maison خرج فيها مشكل، بصح انت normalement كي تريباري على الصح المفيد. شوفوا les bielles خوتنا العزيز كيفاش راهم محطوطين les bielles moteur. شوف معايا مليح، هاوليك لهنا côté boîte وهذا côté chaîne، هذا côté boîte وهذا côté chaîne، صح. هذه ريفيزاها مولاها وما صدقتش، خرجت تاكل في الزيت direct، و les fuites اللي فيها ما عندي ما نحكي لك. المهم حاله كبيرة، صح. شوفوا les bielles moteur راهم مقلبين. هاي ليك اخي الميكانيكي اللي راك تتعلم معانا ولا راك تخدم Accent، هذو راهو repère في ال bielle moteur. البياله خوتنا العزيز الا تشفيو الناس بكري على كل حال اللي تعلموا البياله يوزنوها، بياله فيها ميزان وفيها contrepoids. les bielles لهنا راهم مقلبين. هاي لك انا راح نعطيكم دليل على demi moteur راهو يتمونطا عندي. هاوليك هذا demi moteur رانا نمونطيو فيها ان شاء الله، فيه les pistons جدد كلش ما شاء الله. هاوليك لهنا côté boîte وهذا côté chaîne. هاوليك ال repère خويا العزيز يجي دائما la chaîne. شفت les repères اللي في الموتور هذا كامل يجي دائما la chaîne، كلش la chaîne. كاينين سيارة تقدر تحسب l'injecteur يقول لك جهة لهنا ال côté boîte هو الان، في الهونداي تحسب منا ما تحسبش منا. على اللي قلت لك دير les repères كامل منا. هذه هي المشكل اللي دائما يصرى، يقول لك ال Accent ما تصدقش. زيد نعطي لك حاجة واحدة اخرى، قلنا les bielles راهم مقلوبين. هاو ليك la bielle، هاو ال repère، هاو رايح لهنا جهة la chaîne، تخرج vibration في الطوموبيل كبيرة ما تقدرش تمشي بالسيارة. نزيد نعطيكم حاجة واحدة اخرى، joint culasse هذا قلنا خوتنا العزيز mille fois بلي ما يصدقش. هاوليك joint culasse تكحل، كان تفويتي طوموبيل الزيت تورتور، راكم تشوفوا في les traces هذا. دوك انت خرجت لك fuite، ياك خرجت لك fuite الا هنا في ال retour تاع التيربو. هاي ليك او يبان مليح باه ما يتعبش. شوف واش دار لها ابرو، شوف هذه خرجت له فيها في تاش طارت قشرة تاعو. شوف هاي ليك، هاي ليك طارت، شوف هاي ليك داير لها ابرو. هاي ليك له علاش؟ باه ما يبدلش tuyau بدل خويا العزيز والله عندك joint. يا روح تشوف طلع السيارة les fuites اللي كانوا فيها وتقولها 1970. اروح تشوف معايا السيارة تشوف les fuites اللي كانوا فيها. هاوليك على ال Accent ما تصدقش، تولي السيارة هذه ما تسواش. على بالك بلي هذه السيارة كون نقول لك واش من عام، على بالك بلي راسك يحبس. شوف السيارة 2019. الله اروح نوريك الخدمة تاعي، اروح. هاي الله يبارك matériel، هذا هو ال matériel اللي يبارك فيه ربي سبحانه. هاي تقولها جديدة ربي يبارك، هذا وين خرجت من la maison. واش خسرت انت كي تخدم له خدمة هاي؟ ما كاين والو.